واخيرا جبت شكل اب وام، ترلليل وترللا. هذا القرش المرعب طلع عنده اب وام. ناس تفاجأت لما شافوا شكلهم. راح اوريكم الان شكل والديه، الاب والام تاعون ترلليل وترللا. بس قبل ما اوريكم، اتمنى كل يوم في like واشترك في قناة منظرين ولا شيء مليون زر اشتراك ممكن ابدا وبطلع صوت. صدقني اذا انت قلبك قوي روح احضر الان قصة سفاح حمامات النساء، مو الان، بعد ما تخلص هذا الفيديو. قصة سفاح حمامات النساء من اكثر القصص المرعبة والعجيبة والرهيبة اللي راح تحضرها، والقصة حقيقية يا جماعة، بكتني انا شخصيا ورعبتني. صدقني انت راح تبكيك وترعبك. اذا قلبك قوي احضرها، قصة رهيبة عجيبة جدا. إذا أنت على الأصفر تلاقي هذا العنوان، اكتبه في الأحمر وتلاقي القصة على طول. إذا أنت على الأحمر في هنا شريط، اضغط عليه بعد ما تخلص هذا الفيديو واحضر القصة. وصدقني إذا قدرت تكملها وما أرعبتك، أنت تكون إنسان قوي جدا. روح بعد ما تخلص هذا الفيديو. وهذه شكل أبوه وهذا شكل أمه. تشتركوا وتحضروا القصة.